السلام عليكم خوتي المغاربه. شنو نقول لكم؟ لسان ثقيل ويني خصني نهضر، عرفتش اش نقول. المهم، الفيديو اللي خرج 80% فيه ولا ما نقدر مفبرك. ثاني حاجه، الشعر كحل وهنا الشعر ابيض. لوطيل اللي جلست فيه كانوا معايا صحابي. ما عرفتش انا هادشي كله اللي شفتو ما عرفتوش فين وقع وامتى وقع وفاش، ما عرفتش. اللي كنقول للمغاربة كاملين وهو عندي وليدات، هما علاش انا دابا كنهضر. انا ما كيهمنيش. النهار الاول بغيتوني كفنان مغني، الله يكثر خيركم. اليوم تكرهوني كاع، الله يكثر خيركم، من حقكم. ويني وليداتي لا. وهادشي كله اللي خاصو يتحاسب عليه اللي صور كاع ويكون كاع هادشي يصوروا. اش بغا؟ شنو الهدف؟ الابتزاز. خلصت على هذا الفيديو هادي 10 سنين وصيفطوه ليا وخلصت، مشيت لهولندا وال manager و manager جوج الناس في هولندا كنخدم معاهم، هما اللي تكلفوا، مشاو لاسبانيا وخداو السيدي وهرسوه، وعطيت فيها 3 المليون ونص ولا ما عرفت 4 المليون. داز حتى لدابا عاوتاني وبدا وتجبد هادشي. مشيت للبوليس، درنا الاجراءات لدرجة انني مشيت عندهم وخرجوا معايا مساكن، الله يكثر خيرهم، ودرت معاه هذا اللي كيبتزني وهرب ليهم. ودابا راه شدوه، راه هو عندهم في الكوميساريه هادي يومين ولا 3 ايام قبل ما يخرج الفيديو. يعني الابتزاز كما وقع لي انا غادي يوقع لاي فنان. اللهم كننصح الفنانة كلهم يحضروا ريوسهم ويغنيو. وانا الله يسامح ليا وكنطلب منكم المسامحه، دائما كنطلب المسامحه. ما باغي والو، ما باغيش زعما باش كندافع على راسي. اللي وقع وقع. المهم كونوا مغاربه، كونوا مغاربه. ربي راه كيستر كاع. لا، ربي كيستر. الله اللي خلقنا سترنا. اللي شاء الله هو الاول اللي كان حاضر في هذا النهار، شاف وسترني. ستروني على وجه دوك الوليدات اللي كيقراو. عندي جوج بنيات كيقراو في المدرسه، l'âge ديالهم ماشي صعيب، 15 و 12، هما اللي خايف عليهم. وكنطلب المسامحه، المسامحة من جميع المغاربه. وراه عييت من الابتزاز وفي الاخر سمع خليتهم ينشروا هذا الشيء واللي عطى الله السوق. وهذا نتمنىكم تقبلوا مني. راه اي واحد يغلط، حيت دابا لحد الان ما كان.